السلام عليكم احبائي الغاليين، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديده معايا. هذا الفيديو اللي غتكون سبيسيال توتو ميك اب. القصه ديال هذا التوتوريال ميك اب كيفاش جات. كنت مشيت نجرب واحد الفون دو تان جديد، شويه ندوز حتى المرايه وهي كيبان ليا كنقول مع راسي علاش ما نديرش واحد توتو ميك اب. دونك كما كتشوفوا اول حاجه بديت هي لابليكاسيون ديال البرونزور. من بعد كناخذ واحد الكابوكي باش نفلوتي هذاك البرونزور اللي درت. بيان سور لابليكاسيون ديال البرونزور كانت ديال واحد البانسو بلا. من بعد كندير الكونتورينغ ديال الانف. هي من الاحسن يكون واحد البانسو اللي يكون ان بو بلوس بوينتو، مي انا خديت هذا هو اللي لقيته تحت من يدي. و بيان سور كنرجع كناخذ الكابوكي ديالي باش نحيد ليكسيدون ديال هذاك لا بودر برونزونط وكنقاد الكونتورينغ. دابا كندوز للعينين، كناخذ هاد لا باليت ديال زويفا ديال كوكو بلوند. هي واحد لا باليت اللي صراحه رائعه، لي كولور ديالها يسون فريمون مانيفيك. كنبدا بهاد لا كولور هاد لا كولور في لا باليت زويفا سميتها سبستيتيوت فور لوف. دونك كنديرها في الكرو ديال العينين، جابليكي بيان بواحد البانسو اللي يكون فلوفي. Donc je prends la matière, j'applique et je blende. انتم كما كتشوفوا العين الاخرى حتى هي كان ابليكي لا بودر وكنبقى كندير واحد الحركات اللي هي دائريه باش تابليكا هذاك لا بودر مزيان. كناخذ واحد البانسو اللي هو شويه بوينتو وكناخذ هاد لا كولور اللي سميتها فريشلي توستد. هاد لا كولور شويه فونسي كنديرها في لي دو كوين د العينين، في الكوتي اكستيريور و لو كوتي انتيريور. هي اللي غتعطيني داك ليفي ان بو سموكي. دونك باغي كنحط لا بودر من الاكستريميتي وكنبقى كندير دوك الحركات الدائريه باش نفلوتي داك المكياج، باش داكشي كله يعطي واحد الشكل متجانس. كنرجع ناخذ البانسو فلوفي وكنكمل نفس العمليه. كنبلاندي هذاك لا بودر اللي عندي حركات دائريه توجور باش يولي هذاك ليفي متجانس. انا خديت المرايه حيت كانت بعيده شويه بور بيان ابليكي باش نشوف باش تكون لابليكاسيون بيان هوموجين. وكنبقى هكاك يعني كنحط لا ماتيير بداك البانسو اللي هو بوينتو وكنخدم من بعدها لا بودر بهذاك البانسو فلافي على حساب لانتونسيتي الكثافه ديال هذيك اللون اللي بغيت. كنبقى نزيد، يعني واش بغيت داكشي كيكون غامق ولا خفيف شويه كنبقى كنحط لا بودر وكنخدمها حتى نوصل للريزولتا اللي بغيت. انا هنا بالنسبه ليا سيتي اسي فونسي. دونك دابا كنقاد هذاك لو ديباسمون بهذا الكوريكتور ديال جيمي مابيلين في لا تانت روز بيج. يعني هذا سي مون انتي سيرن كوريكتور بريفيري دو تو لي طون. كنستعملو كوم انتي سيرن كوريكتور illuminateur. franchement هذا سي ان برودوي que je recommande. فوالا كنقاد التعديلات الاخيره اللي بقاو على لا بودر باش ندوز للون الاخر اللي بقى. هاد المرحله ديال تصحيح ولا تعديل المكياج ديال العينين كنت نقدر نتجاوزها كنت درت
لي باتش باش ندير المكياج ولا السكوتش. مي كما قلت لكم هذا ميك اب درتو على خلا امبروفيزي كومبليتوم. كناخذ واحد البانسو اللي هو بلا باش نابليكي لا كولور اللي في الباليت ديالي. اختاريت واحد لا كولور اللي هي ذهبيه شويه اللي سميتها بور غاناش باش غادي نديرها في داك الوسط ديال العينين اللي خليت انا اكسبري. درت لا كولور فونسي دي دو كوتي باش ندير بلو كلير في الميليو في الوسط. باغاي كان ابليكي لا بودر تنوصل لانتونسيتي اللي بغيت انا. وملي كنشوف ان لا كولور ما كتابليكاش مزيان دي فوا شنو كندير كناخذ هذاك لو بانسو كنفزكو. فوالا خديت هنا الفيكس بلس ديال ماك كنفزك البانسو وكنهز لا بودر باش تثبت ليا مزيان فوق العين وكيعطي اون انتونسيتي اكثر ديال لا كولور كيبينها اكثر. من بعد كناخذ الماسكارا. انا هذا اللي استعملت هنا فوليوم مليون دو سيل ديال لوريال عزيز عليا. فرانشمون كيعطي واحد ليفي فريمون ديال لي سيل كيكونوا كتار. il est vraiment très très joli. دونك كندير من السيل من الفوق ومن تحت باش كنعاود لا دوزيام كوش باش ما نخسرش المكياج اللي درت في عينيا. كناخذ هاد لو بتيت اكسسوار اللي خديت من ويش و كان ابليكي اون دوزيام كوش ديال الماسكارا باش نكتف الرموش ديالي. فوالا هو فيه الجهه ديال الشفار العلويين والشفار السفليين. انا جادور فاش كنابليكي الماسكارا الا كان شي ماسكارا زوين كندير لي زيد بيش كنرمش بالعبينات. واش نتوما بحالي؟ من بعد كندير الجيل ديال الحجبان. انا خديت هاد الجيل ترانسبارون ديال بينيفيت. من بعد كناخذ قلم ديال الكحول كولور نوار انتونس. عندي هذا ديال لا مارك ديال ريميل اي قلم كحل عادي يفي بالغرض. من بعد كنبدا نابليكي الايلاينر. انا هذا اللي استعملت هنايا هو سكتش ماركر يو ار سو تو فيست ديال لا مارك تو فيست. برافو. اوبس مي كنكمل عادي ماشي مشكل لان من بعد جو في راترابي وهانتوما غتشوفوا كيفاش. صراحه هذا الايلاينر هذا عجيب عجيب عجيب. يعني لا كولور ديالو فريمون الي انتونس اللون رائع وكينشف دغيا. يلا كنابليكيوه كينشف فريمون واحد الايلاينر اللي هو اكسيلون. دونك فوالا كنمشي كنغطابي هذيك لا بتيت ايرور اللي درت بالايلاينر. كنرجع لاباليت ديالي كناخذ الفار اللي سميتو بيتر ستارت اللي هو كلير وكنبقى كنابليكي حتى كتغطى هذيك لاطاش اللي درتها بالايلاينر. كنرجع من بعد كندير الفار الاول وكنغطابي الايلاينر. دابا غادي ندوز الفراجو.
استعملت هذا ديال سيفورا اللي في لا كولور كوراي. دونك توجور سوا كنديرو ان غران سورير سوا كنجمعو فمنا باش نديرو البلوش. دونك انا كنابليكي شويه على الخدود وكيعجبني شويه نعاود من النواحي ديال الجبهه ولو مونطون. بالنسبه للهايلايتر خديت هاد الهايلايتر ستيك اللي كان تحت خديته. دونك جربته الريحه ديالو زوينه mais il est très crémeux à mon goût. La texture dialo شويه ثقيله. Donc j'applique les endroits les zones اللي كنابليكي فيهم highlighter. Le haut ديال les joues, نيف, la bouche. كيف ما قلت لكم هاد الهايلايتر ستيك التركيبه ديالو ما عجبتنيش بزاف، جاتني شويه كريموز. دونك كنستعمل الهايلايتر ديالي اون بودر، هذا ديال كيكو ديال بيم اوف لايتس النمره رقم 2. دونك ما تديوش عليا شايفيني كنغني حيت مندمجه مع الاغنيه. دابا كندوزو الشفايف. كنستعمل هاد لو ديو اللي كنت خديته من سيفورا ديال هودا بيوتي مع الكريون ديالهم. الروج ا ليفر مات مع لو غلوس ديالو ولو كريون. كان واحد الكيت داروهم سبيسيال نويل. دونك لابليكاسيون ديال الكريون توجور كنبداو بالكونتور ديال الشفايف ومن بعد كندخل شويه الكريون في الشفايف في الجناب باش منها يعطينا واحد لانتونسيتي اللون يكون شويه قوي، ومنها نيفيتيو ديباسمون يعني يكونوا حددنا مزيان المراحل ديال لابليكاسيون دو روج ا ليفر. دونك الروج ا ليفر مات ديال هودا بيوتي هو لا تانت اللي سميتها ميوز، وواحد نود ان بو فونسي. سي تري تري جولي. دونك على نشف شويه باش نستعمل الجلوس اللي معاه اللي سميتو انجيليك. un peu de brillance. هانتوما كتشوفوا كيفاش كيكون هذا الجلوس هذا. انا صراحه ما مولفاش لي جلوس بزاف، دونك دوكو درت واحد اللوك اخر مع واحد نيود سامبل. دونك خديت ان كريون اللي هو نيود اللي كنت خديته من فلومار، نفس الطريقه ديال لابليكاسيون، وكنزيد فوق منه هاد لو روج ا ليفر مات ديال سليك اللي سميتو مات مي فلاتانت بيتال نيميرو 435. Donc une dernière retouche pour réchauffer un petit peu avec le maquillage ديالنا. خديت هاد لا بودر برونزونت ديال تيراكوتا ديال غيرلان، هادي ديال لي 4 سيزون، سي ما بريفيري. دونك باراي كنابليكي شويه على الفيساج كامل اي توجور اون فورم دو 3. نتوما كتشوفوا كنبدا من الجبهه وكان بحال كنرسموا واحد 3 في وجهنا مقلوبه.
وهي النتيجه ديال الميك اب لا تانت نيود. جربت عاوتاني هذا الميك اب مع واحد الغوج ليفغ اللي ان بو بلو فونسي اللي هو باغاي من سليك. دونك بيان سور بور فيكسي الماكياج فيكس بلاس دو ماك. هذا اودور كوكو ريحته غزاله غزاله. الغوج ليفغ مارك ديال مارك سليك فلاتانت فوندو دو بيربل 431. كان هو هذا تيتو ميك اب ديالنا. نتمنى تكون عجبتكم الفيديو، ما تنساوش اللايك والاشتراك، كنبغيكم بزاف. الى اللقاء.